من أجل الأعمال الصالحة، وهو من عمارتها، والله سبحانه وتعالى يكون من المهتدين. وعمارتها رم ما استرم منها، وقومها وتنظيفها وتنويرها بالمصابيح، وصيانتها مما لم تبن له المساجد من أحاديث الدنيا، لأنها بنيت للعبادة والذكر، ومن الذكر درس العلم. والأصل في تطهير المساجد حديث أنس رضي الله عنه في قصة الأعرابي الذي قام يبول في المسجد فزجره الصحابة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزرموه، دعوه. ثم دعاه فقال له: إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القدر، إنما هي لذكر الله عز وجل والصلاة وقراءة القرآن. ثم أمر رجلا من القوم فجاءوا بدلو من ماء فشنه عليه، رواه مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها، متفق عليه. ومن آداب المسجد اجتناب ما يؤذي إخوانه المسلمين من كثرة البساط والنخام والسعال ونحوه، ويخفض صوته به إن اضطر لذلك. وقد جاء في حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى بصاقا في جدار القبلة أو مخاطا أو نخامة فحكه، رواه الشيخان. وكان في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أسود رجلا أو امرأة كان يقوم المسجد فمات ولم يعلم النبي صلى الله عليه وسلم بموته، فذكره ذات يوم فقال: ما فعل ذلك الإنسان؟ قالوا: مات يا رسول الله. قال: أفلا آذنتموني؟ فقالوا: إنه كان كذا وكذا، يعني حقه شأنه. قال: فدلوني على قبره، فأتى قبره فصلى عليه، رواه الشيخان. وتطهير المساجد بالروائح الطيبة مما يدخل الأنس على المصلين ويكون سببا في خشوعهم، ويطرد الروائح الكريهة التي تؤذي المصلين وتذهب خشوعهم. قالت عائشة رضي الله عنها: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تنظف وتطيب، رواه أبو داود. وقد فسرت مساجد الدور بمساجد الأحياء والحارات. ومن توقير المساجد عدم إتيانها بروائح كريهة، فإن ذلك يؤذي الملائكة ويؤذي المصلين. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته، رواه مسلم. ومن توقير المسجد عدم البيع والشراء فيه أو مشتاق الضالة أو الحديث في أمور الدنيا. وفي حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الشراء والبيع في المسجد، وأن تنشد فيه الأشعار، وأن تنشد فيه الضالة، رواه أحمد. نسأل الله تعالى أن يعلم